هذا الفيديو كنعملو لوليداتي، وليداتي الحباب. خصكم تعرفوا انني كنبغيكم. عملت اخطاء في حياتي، ولكن الحمد لله تابع ديال الله وقبضت الطريق الصحيح. وخصكم تعرفوا ان هاد الدفاع ديالي على الحق والمحاربه ديال الفساد وديال الظلم ماشي عيديه انا والجيل اللي في التقده ديالي، وانما من اجلكم نتوما. حنا كنبغيوكم، حنا كوالدين كنبغيو وليداتنا يكونوا عايشين في واحد المناخ زوين، يكون حقوقهم كلها مضمونه، ويكونوا عايشين بكرامة وبعزه نفس، وما كاينش شي واحد اللي يتكرفص عليهم. هذا الشيء كنعملوا، هاد قول الحقيقة وهاد المغامرة بالحياة ديالي او بالحرية ديالي هي في سبيل انكم نتوما والجيل ديالكم والاجيال القادمة تعيشوا في واحد الجو نقي وتكونوا مرتاحين. اذا حبي وتقديري لكم، وحبي كذلك لجميع الناس اللي كنبغي واللي كنحترم، وهاد الناس كاملين اللي تعاطفوا معايا واللي ساندوني واللي حسوا بيا وامنوا بيا، كنوجه لكم كاملين حب كبير، والله ينصر الحق. هادشي اللي غنقولوا. المهم انا كنحس براسي ان راجل، عشت راجل، عملت اخطاء اياه كنطلب الله يغفرها لي، ولكن انا الحمد لله غادي في الطريق الساوي. واذا كان شي حاجة غتكون مقابل انني قلت الحق، وباغي ان بلادي تكون مزيانه، وولادي والاقران ديال ولادي يعيشوا في امن وامان، الامن بالمفهوم الشامل ديالو، ويعيشوا مرتاحين. تحياتي لكم وليداتي، كنعاود نقول لكم كنبغيكم كنبغيكم كنبغيكم، وكنبغي الناس كذلك اللي قدموا لي مساعدات والناس اللي حسوا بيا. واحد تحية خاصة لواحد الشخصية اللي عملت معايا اللي ما عملوا معايا حتى واحد. حبي وتقديري لكم.